في زمن الحرب والشين جوا سوداننا سمونا نازحين، قلنا نازحين نازحين، ماله يمكن تنتهي الحرب يوم ولا يومين وتفوت أيام وأيام، لكن الجهجهة والحرب مستمرة للحين. مرقتنا صعبة، خايفين ومضطرين، مجبورين ومقهورين، خلينا بيوتنا وحالنا لوين وكيف ما عارفين ومصدومين. حرب في دارفور وحرب في الجبال وحتى في الخرطوم مقرن النيلين، أصل الحروب في بلدنا مدمرة وأهلنا جد مطحونين وتعبانين. أنا بنت البلد دي دايرة أتنعم بخيرة، ودليه كلنا منتظرين ومتمنين، وما في واحد فينا بيتمنى الأيام اللي كنا فيها مطحونين. قالوا علينا الغبش التعابة والغلابة، ناس الهامش والمهمشين، نرفع إيدينا ليه الله ونترجاه يسندنا في وجعتنا ليها سنين. حارساك يا الله تغير حالنا، لأنك الله القادر والسواي والمعين.